حرقت لي l'ampoule هذه، حبيت نبدلها. حل هذو الزوج، هذا وهذا. زيد نحلو هذا، فيه ثلاثة. زيد نحل هذا ثالث، هذا مش مهم ما نحلوش، نهبط هذا هكذا. ومن بعد نحط يدي هنايا ونسل. هذا هو l'ampoule هنايا، ها وراه A7. شريت هذه النوعية Didax Caxcar A7. نحي ال fiche هي الأولى، هاي خرج l'ampoule ديالك، شوف كيف سد. نحاولوا أن دائما هذا الدماغ هذا ما نقيسوهش. أنا ركبته عنده جهة يطيح فيها، هذه السنة هذه تطيح هنا وتلض عليه كروشيات، خلاص هو. المهم يكون ما يتحركش. تركب ال couvert تاعو، ثبتو مليح باي ما تخلوش الماء، وهذا مكان وترجعوا لبلاصتو كما العادة. نزيدو نرجعو هذو ونرجع ال couvert و ça y est، هكذا نقدر نسييه. خلاص راه شاعل.